فيه الجوتو وفيه السائل الاخضر. راه وصل الوزن ديالو ل 165 كيلو، راه ما قدش يهزو وما قدش من الفوق يمشي يعيط على شي واحد غادي يشكو فيه. داكشي علاش خلى داك البرميل في بلاصتو وقال غير خليه تما، راه ما كاينش اللي غادي يشوفو وشكون اصلا اللي غادي يقلب تما. واصرينا اي واحد ما غادي يتسوق ليها، السيدة راه ما عندهاش واحد ال contact كثير واصلا مهاجرة، كون غادي تبيع هذه القضية. ومن بعد ما كمل التحقيق ومن بعد ما تسدت هذه القضية، خداو الجثة ديال رينا وصيفطوها لبلادها اللي هي السلفادور، ولا دفنات في الموطن ديالها. ومن بعد ما دا الشر على الدفن ديالها، الام ديال رينا سبحان الله حتى هي مات. تقول بحال هذه المدة كاملة ام ديال رينا بقات تتسنى غير تدفن البنت ديالها وتموت. ودابا شنو الحاجة اللي حيراتنا في هذه القضية؟ شكون هو داك السيد المجهول اللي اتصل بهم وحتى واحد ما عرف، واللي عطاهم راس ديال الخير حتى واحد ما يعرف، لا انا لا المحققين لا نتوما. ولكن اهم حاجة خاصنا نخرجوا بها في هذه القصة، عمركم تثقوا حتى واحد ولا يوقع لكم موقع رينا. راه مسكينه تعرفت على لاهور ووعدها بالزواج وخدا منها داكشي اللي بغا، ومن بعد راه قتلها وقطعها ولاحها في البرميل كما تشوفوا. سواء كنتي بنت ولا